السلام عليكم، واش la famille كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ بصراحة والله ما عرفتش منين نبدا، وحق الله والله ما عرفتش منين نبدا. غبرت بزاف على اليوتيوب ولقيت مشكل، وحق الله المشكل هو الادسنس عندي تسد ليا الادسنس. السبب ديال الادسنس اللي تسد ليا، على ما شكيت انايا، على الفيديوهات اللي ما كنلوحش في يوتيوب. غبرت واحد المدة طويلة، يعني ما بقيتش كنلوح فيديوهات، ولقيت مشكل ديال هاد القضية ديال هادي. ملي ما كنلوحش فيديوهات تسد ليا الادسنس، جاني message في الادسنس. دخلت الادسنس، حتى الادسنس ما بقيتش كندخل ليه كاع، غبرت بزاف كاع. ملي دخلت لقيت message عندي في الادسنس، يعني واحد ال message يعني مكتوب، انا غنوريه لكم هنا في صورت وانا غنوريه لكم. عرفتي راه والله الا مشكله، ما عرفتش ندير، وحق الله. عرفتي راه صراحة فاش داك ال message تبلوكيت، والله ما فهمت حتى شي لعبه، ما فهمت حتى شي حاجة في داك الشيء. وداك الشيء اللي كنت خايف منه هو هذا طحت فيه. كنت يعني انا اصلا مليت من اليوتيوب، قلت زعما نميكو شويه. ملي ميكنا لقينا هذا المشكل، هو يعني تسد لنا الادسنس، ما عرفوش من المشاهدة يعني ما كايناش ولا اليوتيوب اللي يدير هذا المشكل هذا، والله ما عرفنا هادشي مناش، وحق الله. وكنصحكم الناس اللي عندهم القنوات، كنصح اي واحد واخا غير خربق ويلح في يوتيوب، ماشي خربق زعما ماشي تخربيقه، يعني يدير فيديو كما كان غير في يوتيوب، يعني ما يغبرش على اليوتيوب ديالو، يعني بعدا واخا غير جوج مرات في الشهر كاع، ماشي ينسى. انا تعطلت بزاف كاع، ماش تقريبا شي 3 شهور هادي ما اكثر كاع ما لحقتش شي فيديوهات، يعني ما بقيتش كنلوح فيديوهات. يعني ديما كنت كنلوح فيديوهات، كل سيمانه كنلوح فيديو، دابا غبرت عليها صراحه، لقيت مشكل وحق الله. داك التماره كاملة اللي ضربتها مشات لي في ال zéro، التماره كلها، يعني داك العذاب ديال باش تطلع القناه، باش تطلع روينه، تصاوب الادسنس. دابا ما عرفتش انا الحل شنو هو. يعني اللي شاف هذا الفيديو ديالي هذا وكيفهم في هاد المسائل هادي، الله يرحم والدين يكتب لي شي تعليق ولا يصيفط لي message في انستغرام ولا شي لعبه وفكنا بهذا المشكل، الله يرحم والدين. والله الا راه مشكل وحق الله ما عرفتش. دابا حاليا خليت داكشي هكاك، ما عرفتش شنو ندير، حيت قالوا لي يعني خصك تعمر داك الاستمارات ديال الضريبة وشي تخربيق ما فهمتش. الضريبة déjà كنا عمرناها ديال اللي كانوا ديال اللي داروا ديال الميريكان وما عرفتش داك التخربيق. دابا هادي ديال ايرلندا، واحد شي message ما شنو فيه ايرلندا وشي تخربيق، ما فهمت والو في داكشي، وحق الله ما فهمت شي حاجة. والله صافي صافي، والله الا طلع لي الدم. عرفتي راه ما بصراحة ما بغات حتى شي واحد، والله ما بغات حتى شي واحد. يعني الانسان كيضرب تماره في الاخر داك التماره كيلوحها فابور. المهم تحياتي لكم الاخوان، واللي شاف هذا الفيديو هذا يكتب لنا شي message ولا نتواصل معاه شي لعيبة. المهم بغينا غير نشوف هذا المشكل هذا مناش، وحق الله. تحياتي لكم الاخوان.